Guys, my name is Bila and I'm from Bilingual Boarding School. So I will make the task from Bilingual Boarding School and I hope you enjoy this video. Bye bye. Ya kok bye bye. Happy watching. بتعكر لي حياتك وبتحزن وتتأثر لو كنت نسيت تذكر سيرتنا بينا وفكر اسمع كلام متفائل بشر ولا تنفر والوحد إلهي في قلبك قدري في عسري تيسر صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي عليه صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي عليه بتعكر لي حياتك وبتحزن وتتأثر لو كنت نسيت تذكر سيرتنا بينا وفكر اسمع كلام متفائل بشر ولا تنفر ووهن إلهي في قلبك وضري في عسري تيسر صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي عليه صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي عليه جبت لي سنين كل ما نكفي كل ما أمر الله والنصر واليسر جبت لي سنين كل ما نكفي كل ما أمر الله والنصر واليسر صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي عليه صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صل